شنو هاي الاشياء المكتوبة بترتيب الدوري؟ مثل الفاء والتاء والخاء واللعبة والعلي. شوفوا راح اشرح لكم اياها وحده وحده. لعبه يعني عدد المباريات اللي خاضها الفريق هذا الموسم، وحرف الفاء يعني فاز، وحرف التاء يعني تعادل، وحرف الخاء يعني خسر، والزائد او مرات يكتبوها GF يعني ذن الاهداف اللي مسجلها هذا الفريق، والناقص او عليه او مرات يكتبوها GA هاي الاهداف اللي مسجلينها على هذا النادي، وكلمه الفارق يعني الاهداف اللي هو مسجلها والاهداف اللي مسجلها عليه. يعني هسه ريال مدريد مسجل 19 هدف وعلي 9 اهداف، ويصير الفارق في هيك حاله 10 اهداف. وكلمه النقاط هي النقاط اللي جمعها النادي خلال هذا الموسم. الفوز ياخذ عليه 3 نقاط، والتعادل ياخذ عليه نقطة واحدة، والخسارة ياخذ عليها 0 نقطه. واللي يفيدنا في هذا الموضوع اذا الفريق تساووا بالنقاط بنهاية الموسم، نرجع الى فارق الاهداف حتى نحدد منو بالمركز الاول ومنو بالمركز الثاني، وحتى فارق الاهداف يحدد منو راح ياخذ اللقب. وبالنهاية حطنا like ومتابعة واكتب لي بالتعليقات كنت تعرف ذن الشغلات لو هسه عرفت. وجه هذا الفيديو لصاحبك اللي ما يعرف بذن السوالف.